السلام عليكم الدراري، كي لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في لاشين هاكينغ 1-9 دي برونوستيك سبورتيف. بون الدراري، aujourd'hui هاد الحلقه هذه ان شاء الله نتاع واحد لا méthode pour récupérer votre argent que vous perdez sur le côté sport. Soit vous récupérez l'argent, sinon vous pouvez gagner aussi بهاد la méthode اللي غادي نقول لكم. سمح لي هاد الحلقه سي حلقه ديال اون عرب pour une version arabe و bientôt ان شاء الله غادي تكون لا version française على حسب هاد لا استراتيجي نتاع récupération d'argent perdu غادي تكون en français bientôt ان شاء الله، وغادي تكون هي نتاع الامبير et البير. صيفطوا لي الدراري بوكو د ميساج على حسب الامبير et بير اللي هي بالفرنسي، حنا ما فهموش بالعربيه. مي بون بيان سور غادي ندير واحد لا فيرسيون فرونسي لهاد الشرح والشرح نتاع البير اي امبير. بون aujourd'hui peut-être les matchs اللي كنت حطيت لكم ما دخلوش، مي بون كانوا الناس اللي ماشي الناس اللي سو سون دي كليون كانوا تيشريو عندي لي زابليكاسيون، هما داخلين معايا في الفيسبوك ومتبعيني حتى في ستوري اللي تنحط. كنت البارح حطيت لكم واحد لو تيكي نتاع 1xbet كوم سي ان كنت كتبت لهم انه سي ان تيكي كي va entrer à 100%. بيان سور اللي كان شاف الستوري غيكون لعبو، علاش؟ حيت كنت انا فاليديتو، يعني باش كل شيء كان انني راه لعبتو داك لو تيكي، كنت لعبتو 1xbet ولعبتو اوسي في تيكي تيكي بايون. فوالا انا نوري لكم، وفعلا دخل كنت لعبتو ب 100 يورو وفعلا راه دخل. غادي نوري لكم. بون هو هذا كنت شديت لا كابتور ديالو، ها نتوما هذا هو لي دو ماتش، كنت لكم دو ماتش، ها نتوما 28/9/2019 كنت صوبتو في الوحده ديال 39، كنت درت على لا ميز 100 دولار 100 يورو، عطاتني 251 في لاكوت نتاعتو كانت واصله 2.51. بون بالنسبه شنو هما لي برومي كنت داير توتنهام تربح، كان فيها في الكوت 1.47، وكنت عطيت الدوزيام ماتش انتر ميلان تربح هذه كان عندها 1.71 في لاكوت اللي هي عطاتنا اون جينيرال هاد لي دو كوت 2.51. و فريمون دخل فريمون. ها نتوما نوري لكم، ها نتوما عطيتكم الكابتور فين دخل، راه ماشي تنوري لكم شي حاجه مزوره ولا شي. دابا نوريكم اوسي لي ماري، ها نتوما هو هذا سي لو ميم كما تشوفوا. يعني اللي كان متبعني دوك لي كليون اللي كانوا متبعني في ستوري يكونوا لعبوا يكونوا ربحوا. يعني تقريبا راه ديت شي راني حيدت 100 يورو ديالي، يعني بقات لي 150 يورو هادي غانيون. ها نتوما هذا سي لي مايل، هذا هو لي مايل اللي كان وصلني. بون عفوا غادي ندخلو ديريكتومون باش تشوفوا لي مايل. نو هذا كنت لابس ان اوتر. وي فوالا هو هذا. هانتوما كي تشوفوا توتنهام 2-1 وكنت لعبت ساندري مع انتر ميلان، خرجت 1-3 لي لاكوت دخلت 2.51. بون بالناس اللي لعبوا راه بالصحه والراحه بيان سور راه لعبوا شي وحدين راه صيفطوا لي في ميسانجر. سمحوا لي الميسانجر نتاعي ما كانش خدام هادي واحد 4 جور ولا 5 جور، كان عندي فيه واحد ليغور. بون راني صلحتو على حساب الميساج. الناس اللي كليون تاعي اللي بغيت يصيفطوا مرحبا بهم. اما بالنسبه لي زابليكاسيون اللي كنت قلت لكم، كاين دي زابليكاسيون كي سون فريمون فيابل، انا تنلعب فيهم بيان سور وتنربح. وراه في ستوري في الفيسبوك راه اللي تتبعني عرفتي شوف ديما لي تيكيت داخلين، ديما الاش تي اف تي تنلعب سور ماتش ولا دو تيكونوا داخلين. اليوم دخلنا شي 3 الوريقات. بون مي بون اللي تبعني هادو سي بور لي كليون اللي كان تيشريو عندي لي زابليكاسيون. كيما تشوفوا ها نتوما سكور اكزاكت ندخلو 3 ماتش 9 7.58. là شنو بون il y a beaucoup, il y a quand même des applications
هادو هما لي زابليكاسيون فيابل صراحه، راه كاين اللي دايهم وفريمون راه يكون تيربح بهم، جو سوي سيغ سيغتان. وما تنتسناش شي واحد يشكرني، نو سي باسكو راه شراها و بيان سور راه تيلعب فيها، و جو سوي سيغ سيغتان راه يرد فلوسو، ولكن يرد فلوسو ولكن خصو يميز واحد لا ميز كبيره بيان سور. هانتوما كدا تشوفوا يعني ماشي شي حاجه مخبيه ولا شي. اللي كان شاري هاد لي زابليكاسيون غادي يعرف انني سوي با كالكان اللي تيقول دي مونسونج، سي لا رياليتي. و بيان سور اللي ما عندوش لي زابليكاسيون بيان سور ما غاديش يعرفش، الوغ جو بو لوي ريان فير. هانتوما تشوفوا اش تي اف تي دخلوا اليوم بجوج. انا كنت لعبت اليوم واحد في هادو، كنت لعبت تشيلسي مع بريغتون واحد، وكندخل وكنت غنموت التيكي في ستوري نتاع الفيسبوك. بالنسبه لكاتراسنا فين ما لعبتوش هذا ما دخلش، مي بون سي كوم سا. ضروري هادشي باش نقول لكم لعبوا واحد ماتش واحد ديال اش تي اف تي تيكي. هانتوما بحال هذا تتلعب واحد لا ميز، لا ميز موين تقريبا بحال 20 اورو، تعطيك واحد لا ميز زوينه اون توكا. اللي بغيت نشرح لكم بون فوالا غنشرح لكم واحد لا، انا حط لكم واحد لو فيشيي اللي كنبقى تخدموا عليه، اللي عنده في التليفون ولا بون اللي عنده اكسل. سي فريمون سي اون مانيير نتاع بور ريكوبير فوتر ارجون. انا صوبتها وقليل اللي قلت لكم راه قليل اللي عنده هاد الفيشي هذا وهاد لا استراتيجي اللي تندير، وهذه هي باش نلعب انا، ولكن بان سول ماتش. فنقول لكم الدراري ان سول ماتش بور ريكوبير فوتر ارجون اي بور غاني اوسي فوتر ارجون. هذا هو لو طابلو اللي كنت نوري لكم هاد الوقيته بيان سور. غادي نوريكم ولكن نعطيكم ان سول ماتش. هادي بور ريكوبيري فوتر ارجون وباش تربحوا السي، ولكن فوقاش تستعمل هذا باش ترجع فلوسك اللي خسرتي المره اللي فايته توكو. ولكن لعب ان سول ماتش تلعب عليه بواحد لا ميز صراحه موين بحال 20 اورو 30 اورو 40 اورو 50 اورو et tu vas gagner à 100% et 100% tu récupères ton argent 100%. bon غادي نبداو الشرح ديال هذا الطابلو. هذا الطابلو غادي نحطو لكم في الديسكريبسيون، غادي تلقاو لو تيليشارجمون اوتوماتيك، فهمتي غادي تكليكي عليه غادي يعطيك ميديا فاير وتيليشارجي ما فيهش شي مشكل. بون باغ اكزومبل تنشوف هذا البروميير طابلو هو نتاع لو ماتش اللي تتلعب انت اللي غادي تلعب. باغ اكزومبل انا كنت ديجا دخلت، هذا هو لو بروغرام تاعكم اللي تلعبوا فيه. هنا باش نجيب لكم انا لي كوت ديالكم. بون باغ اكزومبل دومان نو سوم دومان سي لو 29 غادي نقلب على شي ان سول ماتش اللي تلعب. جو سي با عندكم هنايا هادشي بالحمر وبالخضر، جي با كومبري انكور، وبالزرق جي با كومبري. جو كخوا انه هادو باللايف، جو كخوا جو سي با اكزاكتومون، مي بون نقلب على شي ماتش. عطيوني واحد شويه الوقت نقلب على شي ماتش اللي تكون فيه الكوت في 2 ولا 1.99 بحال هكاك. المهم واحد 90 واحد وجوج 15. مي بون كنت كان بان ليا واحد الماتش فوالا اكزاكتومون بحال هاد لو ماتش ديال روبين كازان مع ايفا. بون لي كوت راه مزيانين و جو بريفير ان هاد الماتش هذا تنشوف غادي يخرج اكس، يعني غادي يخرج الميطون كله غادي يخرج اكس، زعما ايغاليتي 0 0 1 1 اون سون فو غادي يخرج اكس، يعني عنده لاكوت 2.55. بون تنهز لاكوت اللي بغيت نلعب، داك لو ماتش اللي بغيت نلعب تنهز لاكوت بوحدها، تنجي راه يمكن لكم ديروا تموديفي ماشي لي وسطو، تجي لهاد لو بروميير طابلو تدير مكتوبه كوت، تدير شحال فيها في لاكوت فوالا 2.55. Attends, j'ai fait une erreur. Excusez-moi, il y avait une erreur. Voilà. جوج 55. تنشوفو شحال بغيت ندير في لاميس باغ اكزومبل، جو سي با شحال في لاميس اللي بغيت ندير. نتوما غادي ديرو غادي نقول لكم بالدرهم باش تفهموا، غادي ديرو باغ اكزومبل 50 درهم. سي ان بري موين 50 درهم فوالا. باغ اكزومبل هاد 50 درهم، هاد 50 درهم اللي شفتو ليا هنايا لعبنا على هاد لو سول ماتش، هو il a été perdu، خسرنا في هاد لو ماتش هذا. الوغ كيسكون في
الى خسرنا في هذا الماتش ماشي نمشي نعاود نلعب دي زوطر تيكي par hasard. Il n'y a pas de hasard. Non, il n'y a pas de hasard. Tu dois faire le calcul. ونزيدكم هاد الحاجه سي با كيسيون راك تربح ذاك لو جور ولا لو دوزيام جور نو الربح راه مع المده افيك لو موا فتشوف في الشهر اشنو ربحتي ماشي في النهار ولا في يومين ولا تشوف السيمانه اشنو ربحتي في السيمانه دونك حيت لا بليبار تيشوف اشنو غير ربح اليوم وغدا كاين اللي تيخسر كاع تيخسر تيجي واحد لو جور تيربح تقول هو موا اشنو تيقول في راسو جي غانيي نو tu n'as pas gagné parce que tu as déjà perdu وفين هو داكشي اللي خسرتي يعني ما ربحتي غيان ما ربحتيش وما رجعتيش داكشي اللي خسرتي بون الوغ عافاكم اللي بغى يلعب اللعب نقي او بروفيسيونيل كوم لي اكسبير انا ماشي بغيت نتكبر عليكم ولكن بغيت نتصنف من لي اكسبير حيت نلعب واحد اللعب اللي فريمون بروفيسيونيل وهذه هي الطريقه نتاعي وبغيت نبارطاجيها معكم باش كلكم تلعبوا اللي بغى يلعبها اللي ما باش يبقى يخسر واللي بغى ريكوبيري سون ارجون هذه هي الطريقه تاع اللعب انا بون باغ اكزومبل جي بيردو 50 j'ai perdu 50 dirhams. Donc le match, je l'ai fait 2,55. Bon, d'accord. اليوم خسرت تنشوف après-demain ولا le même jour الا ما كنتي نسالي تشوف le même jour ولا بون تشوف انت شي ان اوتر ماتش نقول مثلا خسرنا في هذا تنشوف ان اوتر ماتش اللي غادي يدخل باغ اكزومبل ايبار مع سيلتا moi je fais le prono sur ايبار عندها 2,10 2,10 alors تمشي لهاد الدوزيام طابلو هذا tu as perdu في هذا الماتش alors تخلي هاد الطابلو تمشي ماتش 2 شنو تدير هنا مكتوبه كوت تكتب لا كوت اللي عندك في لو ماتش اللي باغي تلعب عندي 2,10 فين تدخل الكوت تكليكي هنايا فوالا هنا تلقى اون نوفيل ميز هنايا ديك نوفيل ميز ماشي انت تتميزي هو اللي تيقول لك شحال غادي تميزي باش تريكوبيري ديك 50 درهم اللي خسرتي راه كيسكو تو في تدير ديك 70 تضربها في 2,10 اتيغال تعطيك 147 عفوا 147 الوغ تدير موان تتنقص هذيك 70 اللي درتي على هاد لاميز تعاود دير موا لا صوم اللي كنتي خسرتي اللي هي 50 درهم شنو تلقى راسك يدخل لك هاد لو ماتش دوزيام ماتش تلقى راسك عوضتي الفلوس هذيك 50 درهم اللي خسرتي وعوضتي 50 درهم هذا 70 درهم اللي عاودتي رميتي على هاد لاكوت هاد دوزيام ماتش وبقات لك تجيب 37 درهم نتاعك يعني tu as récupéré ton argent et l'argent aussi que tu as fait la mise à la nouvelle mise et le bénéficiaire عندك 37 درهم تجيب ربحتيها فوالا هذه هي الطريقه باغ اكزومبل عاوتاني خسرتي في لو دوزيام ماتش باغ اكزومبل فوالا وان اكسبت excuse-moi je crois que j'ai gagné notre pari mais bon par exemple خسرتي في هذا le deuxième match خسرتي le premier deuxième match qu'est-ce que tu fais bien sûr tu changes le jour tu prends un autre match ou là le même jour je vais chercher un autre match les faire la cote chouïa moyenne Antalya Sport Antalya Sport je vais prendre 2,10 c'est la même cote les le premier ça c'est le troisième match le troisième tableau ça te dit la cote 2,10 tu cliques exactement la nouvelle mise tu dois faire la mise نتاع 169 dirhams 169 dirhams هذه هي la troisième mise اللي خاصك دير pour récupérer le 50 dirhams dans le premier match et récupérer les 70 dirhams du deuxième match voilà و تشوف فايت تتخلص حتى يدخل لك التروازيام ماتش تتخلص على 356 درهم اوكي 356 درهم 356
درهم تتنقص منها 169 وتنقص منها 70 وتنقص منها 50 dirhams. Et voilà, تلقى la somme تاعك. Tu as récupéré l'argent dans le premier match et le deuxième match et le troisième match اللي لعبته، وتيبقى لك في جيبك 67 درهم. هادشي تيبقى لك في جيبك. Voilà, tu as récupéré l'argent que tu as perdu le premier match et tu as récupéré l'argent que tu as parié pour le deuxième match et pour le troisième match aussi, où ça te prend 67 dirhams. Mais bon, si tu perds, et bien sûr si tu perds le premier et tu perds le deuxième, je crois pas que tu vas perdre aussi le troisième, je suis sûr et certain. Et si tu as perdu au troisième, au quatrième c'est sûr et certain que tu vas gagner. Ne me dis pas que tu vas perdre tous les matchs, c'est impossible. Moi ce que je fais, je gagne le premier, je perds le premier match, peut-être je perds aussi le deuxième, le troisième je récupère tout mon argent et je gagne aussi le potentiel. المهم نرجع mon argent. ما خسرتش. Voilà. Et qu'est-ce que je fais une fois تتعاود ترجع ton argent؟ ما تزيدش لي دوطخ كولون، تتعاود à 0، تتعاود تجي لهنايا وتتشوف ان سول ماتش et tu le joues وتدير عليه واحد 50 درهم، تدير عليه 50 درهم ولا 100 درهم عاوتاني ولا داكشي اللي بغيتي، تتربح. إذا ربحتي سي با لا بين باش دير ريكوبيراسيون، تتعاود تلعب غير ان سول ماتش وانت دير واحد لاميس وها انت تتربح. غير اون فوا تتخسر لو بروميي ماتش تجي لهنايا وتدير هاد الطريقه اللي قلت لكم بور ريكوبير فوتر ارجون. لو كوت تدير لو كوت نتاع الدوزيام ماتش، تدير غير لو كوت نتاع لو ماتش، هو تيعطيك شحال خصك تميز، ماشي انت اللي غادي تقول فراسك عندي ميزي قد هكا ولا نو. اوتوماتيك يسو كالكول اوتوماتيكمون، تتكالكولا اوتوماتيك، كيعطيك شحال خصك تميزي. فين تشوفها؟ تشوف هاد نوفيل ميز، ها هي اللي مكتوبه نوفيل ميز. انا ما بغيتش نكتبها كلها باش يجي داكشي هو هذاك. نوفيل ميز هما تيقولوك شحال تميز، نوفيل ميز اوتوماتيك، نوفيل ميز اوتوماتيك. وكل اكيد انك 100% ما غاديش تفوت شي 2 ماتش 3 ماتش انك tu vas récupérer ton argent. 2 ماتش 3 ماتش tu vas récupérer ton argent et tu vas gagner aussi. هذه هي الطريقه السادات باش تنخدم انا. c'est une vraiment c'est une manière professionnelle صراحه. C'est une manière d'expert. Ce n'est pas tout le monde qui le font à la manière. Je sais ان عباد الله متيلعبش un seul match. Je sais la plupart يلعبوا 6 7 5 4 matchs. Moi je joue 2 matchs, je joue un seul match. هاد لا مانيير هادي toujours تنديرها، chaque jour تنديرها، ما كاينش لو جور اللي ما تنديرش. Et je suis fier حيت تنعرف لهاد الطريقة. Et je suis fier aussi parce que je partage واحد لا chose اللي كاين beaucoup de gens ما عارفينهاش. Je suis sûr certain هاد لا تكنيك هادي ما عارفينهاش، كاع الناس اللي متبعيني في لاشين ما عارفينهاش. سي بوسيبل تلقى واحد 1% ولا 2% اللي عارفين هاد التكنيك. بون جو كخوا انكم تكونوا فهمتوا، واللي ما فهمش شي حاجه بيان سور يحط لي كومونتير ومرحبا نعاود نشرح الشرح بشي شرح مبسط لا باش ما بغيتو. وكاينه طريقه اخرى اكسكوزيما، كاينه طريقه اخرى غادي نوريها لكم، غادي يكون الشرح ديالها بيان سور. اللي بغى يلعب في ماتش واحد هانتوما غادي نعطيكم الشرح ان شاء الله. هادشي انا تنديرو راسي، يعني خصك غير الواحد يكون تيفهم شويه فهادشي نتاع لي كوت وهادشي نتاع لي كالكول نتاع لي كوت، ماشي لو كالكول ماتيماتيك. ما عنديش انا مع الماتيماتيك فريمون، ما عنديش لو مات، مي هاد لي شوز سي ديفيرون. هاد لا ترويزيام تكنيك هي نتاع الا بغيت تباري على ان سول ماتش بنول ولا اكستيريور ولا دوميسيل. الا كنتي باغي تميزي على يخرج اكس وشكيت وسير غادي يخرج دوس، الوغ تدير 2 تيكي، تدير اكس وان تيكي تدير له دوس، ولكن تشوف واحد لاميس تفرقها اليوم بجوج. بون اون فا فوار واحد اون نوفيل سيونس بوغ هاد لا تكنيك، وان شاء الله غادي يكون شرح في المستوى ان شاء الله. ولا ما كنتش في المستوى ضمجوا خليوه على الكومونتير ونعاود لكم الشرح باي طريقه. السلام عليكم.